الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، في القرن السابع الميلادي كان هناك رجل وسيم غاية الوسامة، كان يعيش في قبيلة الكل يعظمه ويحترمه، كان محبوب جدا وسط هذه القبيلة. وفي يوم من الأيام، وكان يوم الاثنين الموافق العاشر من شهر أغسطس لسنة 610 ميلادي، وهو قاعد في جوف ليل سمع صوتا ينادي عليه، وينادي ويقول كلمة غريبة بالنسبة إليه، فإذا هو مخلوق عظيم جدا كبير، ملأ السماء، ملأ الأفق، سد الأفق، ويقول له اقرأ. من الاستغراب والدهشة فيقول له ما أنا بقارئ، فيقول له اقرأ، فيقول ما أنا بقارئ، يعني أنا ما بعرفش أقرأ. فيقول له اقرأ، ثم ينزل عليه الله سبحانه وتعالى القرآن وسورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله أكبر. ومن هنا بدأت الحكاية، ودي قصة البداية. ظل النبي صلى الله عليه وسلم 23 سنة تنزل عليه الرسائل، رسائل الله سبحانه وتعالى إلي وإليك وإليك، وينقلها النبي صلى الله عليه وسلم. ولكي تتخيل أهمية هذا الكتاب، استشعر أنك مهموم، عندك حاجات كتيرة جدا شغلاك، أهمتك، في كرب، في مشاكل، في أزمات، المهم أنت عندك كرب خاص بيك، هموم خاصة بيك. ففي واحد شافك مهموم من الهم ده، فكتب لك ورقة، رسالة فيها روشتة السعادة بتاعتك، وهذه الرسالة أرسلها مع هذا النبي. دي سر السعادة بتاعتك. كلف أعز الناس إنه يوصل لك الرسالة دي، عشان لو قرأتها همومك تتزاح وكروبك تنكشف وينفسها الله سبحانه وتعالى عليك. لما أراد إنه يرسل لك الرسالة ديت، أعز الأحباب أرسلها الله سبحانه وتعالى. لو تخيلت يعني، ولله المثل الأعلى، إنك في همومك ديت الراجل اللي أنت بتحبه قوي ده بعتها لك مع أعز الناس ليك، أعز الأشخاص ليك. لكن الراجل ده وهو جاي، وأول ما الناس أعدائك اللي مش بيحبوا لك الخير عرفوا إن هو جاي ومعاه سر سعادتك، جن جنونهم، وبدأوا يكرهوه جدا، وبدأوا يحاولوا يمنعوه بشتى الطرق. مرة يحاصروه، ومرة يفتروا عليه، ومرة يشتموه، ومرة يطردوه من بلده مكة، ومرة يطردوه من غير بلده إذا ذهب إليها زائرا كالطائف. حاولوا إنه يقتلوه أكثر من مرة، والمبعوث مصمم إن يوصل لك رسالة حبيبك إليك، لأنه عارف إن دي رسالة السعادة بتاعتك. لدرجة إن الأعداء حاربوه بالسيوف في بدر، وشجوا رأسه في أحد، وافتروا على زوجته العفيفة، وهو مصر على توصيل الرسالة لك، ولا يأخذ مال، ولا يريد منك مدحا وثناء وجاها، فقط لأنه يحبك. والحمد لله الرسالة وصلت. فماذا أنت فاعل في هذه الرسالة؟ هل من المعقول أنك تترك الرسالة دي في الآخر؟ هل من المعقول أنك تطنشها؟ هل ده جزاؤه؟ هل هي دي المكافأة؟ القرآن بعد كل ده يترك؟ القرآن بعد كل ده ممكن يشغلك تلفزيون عنه، ويشغلك موبايل عنه، وأصحاب عنه؟ ذلك في شكوى النبي صلى الله عليه وسلم هيشتكي يوم القيامة، الشكوى التي سطرها الله في كتابه، إن هذه الشكوى ستكون من محمد يوم القيامة. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يعني النبي رأى الزنا ورأى حاجات كتير جدا، لكن الشكوى التي سجلت شكوى بعد الناس عن الرسالة التي أتت إليهم من حبيبهم. سبحان الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم عانى كتير عشان يجيب لك الرسالة ديت ويوصلها لك، حتى تنجيك من الشقاء، حتى لا تشقى. ذلك ابن عباس يقول تضمن الله لمن قرأ القرآن واتبع ما فيه ألا يضل لا في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم عارف كده كويس، عشان كده في موقف محرج جدا بأي وجه هتقابله لو انت كنت من الناس اللي مهاجرة القرآن. موقف صعب صعب. عشان كده من النهاردة، من الليالي الجميلة ديت، لازم نعيد تاني تجديد العلاقة مع القرآن. انتهى الهجران، من اليوم أنا هبدأ أصلح علاقتي مع كتاب الله. أحد الأهداف لا لشكوى رسول الله غدا يوم القيامة. أنا لا أريد أن النبي صلى الله عليه وسلم يشتكي مني. الحاجة التانية اللي هي أجل وأعلى، ومثلكم إن شاء الله سيفعل هذا، وهي ليس للشكوى فقط، لا، بل نكرم ونكرم بوجود رسول الله. لا، ده أنا بلعب على إيه؟ أنا مش بلعب إن النبي صلى الله عليه وسلم مش يشتكيني، لا،
ده أنا هدفي وطموحي إن أنا أكرم والنبي صلى الله عليه وسلم موجود. إزاي؟ آخد حلة الكرامة، ألبس تاج الكرامة وألبس والدي، وإن خلاص اقرأ وارتقي فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. وأنا عاوز كده قدام المنصة، منصة التكريم. أنا مش هقول للنبي صلى الله عليه وسلم أنا مش طموحي إن هو ما يشتكيش، لا، أنا طموحي إن أنا أدهشه. أقول له يا رسول الله أنا واحد من أمتك، شوف الرسالة اللي أنت حافظت عليها، شوف أنا عملت إيه مع الرسالة ديت، شوف أنا حفظت وانا علمت، وانا يا رسول الله كبرت وعرفت الكلام ده وانا كبير، وانا منهمك في الحياه وما كانش معايا حاجه اعملها. فقلت هسدد واقارب واحاول اتعلم القراءه، وفي نفس الوقت دورت على دار قران وانشات دار قران، او انا نفسي جبت كده جامع ولا جبت حلقات وقلت لا تفرغوا، جبت معلمين كده قلت لهم انتوا تتفرغوا وانا اكفيكم، بحيث كل الناس اللي من تحتكم انا اخد اجرهم. فزي ما هم هيتكرموا ان شاء الله انا اتكرم. فكل واحد بدأ يتفنن. فانا طموحي لازم يكون مع الرسالة دي في طموح وجداني عالي جدا جدا جدا. ما ينفعش انا مع القرآن يعني يكون بذلي معاه بسيط، لا، فلازم افكر كتير ازاي انا علاقتي مع القرآن قراءة، علاقتي مع القرآن حبا وتعلما وتدبرا ونشرا. اشوف انا الناس اللي بتحفظ قرآن، اروح لدار قرآن، اروح لحضانات بتحفظ، اقول لهم مصاحفكم عندي، اقول انا هشيل رواتب معلمين لمدة 5 6 10 شهور عندي، بحيث ان الفصل ده يطلع ينطلق لسانه مع القرآن في ميزاني انا. الواحد بيبدأ لازم يكون عنده مشروع حقيقي، هذا المشروع قاعد يبنيه عشان يفاجئ في منصة التكريم غدا أمام البشرية كلها وأمام الجن وأمام الملائكة، يكرمه الله سبحانه وتعالى. فأنا طموحي مش مجرد أن أنا أفلت من شكوى رسول الله وأن الموقف المحرج ده، لا، ده أنا طموحي أعلى من كده بكتير. طيب المفتاح للموضوع ده إيه؟ إيه المفتاح اللي يخليني أنا أنطلق كده؟ أول حاجة أنك تحب القرآن، أول حاجة أنك تحب القرآن. طب أنا معاك، أنا فعلا عاوز أحب القرآن، طب دلني أحب القرآن إزاي؟ هقول لك على حاجتين 3 أو أكثر إن شاء الله على حسب الوقت يساعدنا على حب القرآن. إيه الحاجات اللي أنا لو فكرت فيها بعقلي وتفاعل معها وجداني إن شاء الله أحب القرآن؟ أول حاجة أنك تعلم أن القرآن يحبك إذا قرأت القرآن، إن القرآن يحبك إذا أنت قرأت القرآن. القرآن يحبني أنا؟ إيه الكلام ده؟ جبت الكلام ده منين؟ اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. يعني شفيعا يعني سيقف لك سدا منيعا، يا رب منعته النوم بالليل فشفعني فيه، يعني جاي يدافع عنك. والنفوس جبلت إن هي بتحب اللي بيدافع عنها. يعني انت استشعر كده او حضرتك استشعري ان كل ما بتقعي في مشكله معاك رقم كده بدون ما كمان تتصل بيه، هو متابعك بالمراقبات والكاميرات والكلام ده، يروح على طول متدخل. تتمسك في كمين عشان الرخصه بتاعتك خلصانه، يروح هو متصل بالكمين يقول له لا ده تبعي معلش وبتاع وديت عندي وانا هخلصها لك، فيروح معديك. تلاقي نفسك في المطار ومش عارف الوزن تقيل وبتاع، يروح هو متصل ومخلص المشهد بتاعك. اكيد بتحبه، ليه؟ لانه دايما يدافع عنك. الاحسان الكتير ده يخليك تحبه. سبحان الله. يبقى اول حاجه انك تدرك ان القرآن يحبك اذا قرأته، بل يدافع عنك ولا يرضى ان تعذب يوم القيامه. سبحان الله سبحانه، لأنه صاحب وفي. يبقى ده أول حاجة، إن إحنا نستشعر أنه يحبنا إذا اقتربنا منه. الحاجة التانية، تأملوا كمية الحسنات مجرد ما تقبل عليه. أنا بس هديك جانب واحد بس حكى لنا النبي صلى الله عليه وسلم، وهو جانب الأجور بتاعت كل حرف. كل حرف بحسنة، كل حرف بحسنة، صح؟ والحسنة ب10. انت سبحان الله حاول تتخيل كده انك بتقرأ صفحة واحدة، صفحة مش هقول صفحة وش وظهر، لا وش بس بتقرأها كده. حاول تتخيل ان في عداد فوق المصحف بيعد كل حرف. عاوز تتخيلها؟ اليوم كنت يعني في اصلي التراويح والشباب بيعملوا ايه بعض الشوشرة كده، فشغلتهم بالتمرين ده. قلت لهم تعالوا ايه اقصر سورة في القرآن؟ قالوا سورة الكوثر. قلت لهم طيب افتحوا سورة الكوثر وعد لي كام حرف. فبدأوا يعدوا، واحد يقول لي 41، واحد يقول لي لو دخلنا الفاتحة هتبقى، لو دخلنا بسم الله هتكون 43، والتاني يقول لي هتبقى 50 وبتاع. فتقريبا احنا بنتكلم في حدود 50 في 10 ب500. بعضهم وهم صغيرين انبهروا، ايه ده؟ الصورة دي 500 حسنة السطر ده بس، ودي أقصر حاجة. فأنا تتخيل لو في كده عداد بيعد فوق بس، وديت يعني أقل حاجة بالمناسبة أنت بتاخدها من القرآن، لأن القرآن رافع.
القرآن أقل حاجة ممكن تاخدها بإقبالك عليه هي الحسنات بتاعة الإيه؟ الحروف. من قرأ حرفا، والنبي صلى الله عليه وسلم يريد يؤكد أنه يقصد الحرف الحرف. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، لام حرف، ميم حرف. سبحان الله. فلك أن تتخيل، تعالى كده تحسب الفاتحة، تحسب الصفحة الواحدة بس. طب اللي بيقرأ جزء، طب اللي بيقرأ جزئين، ياه. احنا لو قلنا دلوقتي اللي هيقرأ صفحة هياخد $5، مش هقول بقى الحرف، صفحة. ستجد النصارى يشاركونك في القراءة. سبحان الله. كده لين الناس هتستحضر ويقول لك لا ده في أجور وبتاع والكلام ده كله. اللي يخليك تحبه إنك سبحان الله واحد بيعمل ذنب، بيعمل أي حاجة، نقول له افتح المصحف، الحسنات يذهبن السيئات. سبحان الله. تجد كأن تتخيل كده والله سبحان الله الإنسان وهو فاتح المصحف كأن السماء تمطر عليه ذهبا وفضة. لا بل أكثر، لأن عملة السماء مش ذهب وفضة، عملة السماء الحسنات. الحاجة الثالثة ودي مهمة جدا، انك تبدأ تتفاعل مع هذا القرآن وهذه الرسائل. لأن التدبر ده عبارة عن إن مع التدبر ده الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن ليتدبر، صح؟ ليتدبروا آياته. أنا هقول لكم على حاجة هتتخيلوا إن شاء الله وتفهموا إن أنا عاوز أقوله في موضوع التدبر ده. في جو الأجازات والعمل من عن بعد والكلام ده، جه المدير بتاعكم أرسل إيميل لجميع الموظفين وقال لهم السياسة القادمة الدوام بتاعنا هيكون الساعة كذا للساعة كذا، والماديات هتتحسب بطريقة 1 2 3 4، وأنا محتاج ضروري تخلصوا لي قبل العيد 1 2 3 4. جميل. فجينا بعد شهر جاي تاخد الراتب بتاعك، لقيت إن الراتب مخصوم منه تقريبا 3/4. ليه إن شاء الله؟ وجاي قال لك إيه؟ بص على الإيميل. أيوة، ما أنا عارف إن حضرتك بعت رسالة وأنا قرأتها. أيوة، أنت ما عملتش اللي فيها. إزاي؟ سبحان الله. يجي يبص بقى يقول لك هو حضرتك كنت تقصد؟ اصل للاسف الشديد وانا بقرا، انا كنت بقرا والله، كنت بتفرج على الماتش، كنت ببص على ايميل حضرتك، كنت سرحان، كنت بكلم زوجتي، كنت ببص على ايميل حضرتك وانا كده قاعد في مطعم وكنا بناكل وبنشرب، فما ركزتش قوي، فسامحني وبتاع والكلام ده. يقول لك لا، انا بعت لك الايميل عشان تطبق اللي انت فيه، انت شغال في شغل وانا عاوز حاجه فيه. فسبحان الله. فالقرارات اللي كانت موجوده في الايميل ده انت ما عملتهاش. الله يحب منك انك تتامل في رسالته. الله يحب أن يراك تعمل ذهنك وقاعد تفكر في كلامه، لا يريدك أن تتجاهل رسالته. ده مهم جدا. نسأل الله السلامة. أحيانا النهاردة في واحد يبعت لك رسالة على الواتس ولا أي حاجة تتضايق جدا، إنك تبعت رسالة لواحد وتتضايق جدا، تقولي ده عمل لي سين وعمل 2 زرق كده أزرق، إن هو شاف وما ردش، إن هو تجاهل. سبحان الله. فالمعنى ده مهم جدا، إن الواحد لابد إن يتفاعل مع كتاب الله سبحانه وتعالى. انت قرأت وردك، تسأل نفسك ايه الامر اللي في الورد ده؟ ايه النهي؟ ما الذي حذرك الله منه؟ ايه القصة؟ احيانا تيجي تقرأ واحد كده تقول لهم ايه انا صليت بايه النهارده؟ حاسس ان انت كنت بتصلي مثلا مع جماد، مع بعض العمدان، بعض الكراسي، ناس ما فيش خالص، صم بكم. انا صليت النهارده قصة يوسف 8 ركعات، ماذا كنت اقرأ؟ فيقول لك انا ما خدتش بالي والله، او هو بيقرأ ورده يقول لك ما خدتش بالي، انت حضرتك كنت بتقرأ ايه؟ فلازم اكون عارف ايه اخر موعظة، ايه المواعظ اللي انت قرأتها النهارده؟ قرأت 10 صفحات، ايه الموعظة اللي طلعت بيها؟ يا جماعة في مفتاح سحري يساعدك في التدبر. تخيل القرآن ده مفيش حد على وجه الأرض عنده المصحف، أنت الوحيد اللي على وجه الأرض المصحف ده نزل لك وده بتاعك أنت. الكلام اللي فيه ما بيكلمش حد، ما بيحكي لك أنت قصة آدم، بيحكي لك أنت قصة شعيب، بيقول لك أنت آيات الربا، بيقول لك أنت آيات الطلاق. ما تبصش على أي حد، اعتبر إنك لقيت نفسك في جزيرة ولقيت جنبك كتاب. الكتاب ده رسالة كده، واحد بيقول لك ايه انا بحبك وبعت لك الرسالة ديت فاقرأها. فانت بتقرأ بتركيز عالي جدا ان ده بتاعك انت. عشان كده ده هيخليك وانت بتقرأ في كلمة ما فهمتهاش تروح دور عليها. فلا تجعل همك ان الصوت المطابق يكون مطابق للكلام، بتقول صح، لا، صوت اللسان لابد ان يطابق تفكر القلب وتأمل العقل. الأهم أن تقرأ أفضل لا أن تقرأ أكثر. طيب الحل ايه واحنا في مواسم الطاعه؟ الحل في مواسم الطاعه انك اللي يكون ورد تختم عادي، تقرا وتنطلق، بس خلي ليك يوميا ولو صفحه او صفحتين، صفحه واحده، وش واحد كده، او تاخد رمضان العشر الاواخر دول، تاخد سوره فاطر، تاخد سوره قاف، تاخد سوره الطور، تاخد سوره الذاريات، 5 6 10 ايات تقراهم كل يوم. بس تقراهم ازاي بقى؟ بالطريقه ديت. ايه الاوامر اللي في الصفحه ديت؟ ايه الحاجات اللي ربنا بيحذر لي فيها؟ ايه المواعظ اللي هنا؟ ايه الصفات اللي ربنا بيتكلم فيها؟ انا بقى خلاص بقرا الصفحه دي بتركيز عالي قوي، بحاول اشوف
في بعض السلف كان يقول: أنا لي في كل جمعة ختمة، وفي كل شهر ختمة، ومنذ 30 سنة أنا في ختمة لم أنتهي منها. بل بعضهم في سورة هود ظل 6 أشهر. الإمام ابن تيمية سورة نوح كان ظل يشرحها سنة كاملة. سبحان الله. آخر حاجة أن تعمل بما قرأت. انت خلاص بقى تدبرت وتفهمت، تبدأ تعمل بما قرأت. فكأن القرآن، وده معنى مهم جدا في العمل، لو أنا خدت قرار ان انا هختار منكم 3 أرعاهم لمدة سنة كاملة وأتابعهم في القرآن وفي التدارس والكلام ده، أنا ظاهرا اسمي المعلم بتاعهم، صح؟ كل يوم بقى بديهم فايدة وبحاول أساعدهم يوميا، بشوف المتابعة بتاعتهم ومركز جدا معاهم، يعني فعلا واخدين مني ساعة ساعتين يوميا. أكيد بيحصل ارتباط وجداني ود بيني وبينهم، صح؟ يحبوا المعلم، بيحترموا المعلم. ليه؟ لأن المعلم، شوفوا الصحابة كيف كان حبهم لمعلمهم محمد صلى الله عليه وسلم. أنت النهاردة عم تمر على آية واركعوا مع الراكعين، أنت عم تمر على آية النهاردة لن تنالوا البر، عم تمر على آية ويمنعون الماعون، وتبدأ تتفاعل: لا لكن أنا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، يبقى أنا لازم أطلع حاجة من اللي أنا بحبها. ربنا بيقول: أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، يبقى لازم أطلع حاجة. ربنا بيقول، قاعد تتفاعل، فيصير القرآن معلم لك، فتبدأ المحبة تزيد أكتر، وقتها هتحبه وهتتعلق به تعلق الطالب بمعلمه واللاعب بمدربه. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا، وأن نجدد العهد معه في هذه الأوقات وهذه الأيام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان